السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا رهب وغضب ويا البارت ال11. اللعبة ثاني يوم من رجعت من الكلية اتصل برهب قال بالليل راح أجيب أمي وأجي، بس ما أريد أهلك يكون عندهم علم بعلاقتنا، خاف واحد منهم يعرف. قلت له صار ما راح أحكي، بس أنت شلون تتغدى من وحدة ما تعرفها؟ راهب مو شغلك يا بنتي. لارا ما أعرف على شو ناوي. العصر دخل أبوي جلال بابا. لارا جبت ترتيبات حطيهم بالثلاجة، بالليل عندنا خطة. لا ما عبالي أصل على ذهب، وأمه بقلبي قلت له وين يعرفه، وخاف عازم واحد من جماعته. كملت تنظيف البيت وأمي سوت العشاء وأنا وقفت يمها أخبط بالمواد الكيك. سعاد شنو هذا النشاط اليوم شكو؟ لا بخرب. عرفتي عرفتيني وراي سالفة. قلت لها مو زين أساعدك، وبعدين اليوم اشتهيت كيكة. كملتها وحطيتها بالفرن. بعدها كملت الكريم دخلتها الثلاجة بعد ما تسوي الكيك. خليتها بصحن وانتظرتها تبرد. صار المغرب دخلت للحمام، ردت أسبح لأن ما لحق وراي أسحب شعري وأرتب نفسي وأزين الكيكة. أسمع أم تصيح سعاد ولد أمه دنيا المغرب ما يصير تسبحين، يقولون يقعد يقعد ديالك الشيطان وما تعرفين خليه هو بالعشاء وسبح. لا ابتسمت على سالفة أمي، حكيت بصوت ناصي بيني وبين نفسي. قلت لها أشعل صفحة الشيطان اليوم بعناده، بعد ساعة يجي حبيبي يطلب إيدي. دخلت سبحت وبسرعة سبحت، سحبت شعري طوله وسط، ما أحب الشعر الطويل، دائما أقصه قصير يطلع كلش حلو ويا لونه بخيط شقام. دائما بابا يقول لي انتي طالع على أمي حلوة، ماخذة كل صفاتها حتى لون عيونها. بعدها لبست تراك، جسمي مو كلش ضعيف مليان. رفعت أطراف شعري بقراصة، خليت كحلة حجر وشوية مرطب شفايف. نزلت لقيت أمي مكملة العشاء، سعاد نايما أو هاي ايش طالعة اليوم. لا بأضحك، ليش ماما قابل يوميا شنو مبهدلة؟ سعاد انتي دوم حلوة بنتي، بس اليوم أول مرة تحطين شي لوجهك وأبوك وأخوك موجودين. لا بتذكرت الكيكة أو صح نزلت من سؤالها. طلعت الكريم بديت أزين بيها. كملت دخلت تبرد الثلاجة حتى يموع الكريم. كنت قاعدة على نار أحس الساعة ما تمشي. ما كنت أنظن أنه كل هالوقت محسوب من عواي، وأنه هاي آخر أيامي ويا الفرح والسعادة. قمنا عشاء، كملنا عشاء وأبويا كل شوي يتغزل بيه ورافد، بس مبتسم وإجا خلاني هم يحكي بدون معنى. صارت الساعة 8:15، ندق الباب أحس قلبي رجف وأطراف ثقلا من التوتر. عبالك بارقة والكل يدري بيه. طلع رافد يفتح الباب، أبويا قاعد بالاستقبال. أنا وأمي رحنا للصالة، هم سدوا الباب اللي بجهتنا. دخل رافد وراه مرة لابسة عباية وشيلة ومبينة عمرها بال50 سنة. رافد يوم ما اجا خطاب تفضل حجي السعدية يزيد فضل. لارا قمت ورا أمي، وأمي قدامي سلمت عليها ودخلتها حتى تقعد يمنه. رافد راح للمطبخ وصاح لي، قال سوي شاي وجهزي صينية حطي فيها كاسات ماي، أحس أمشي على الغيم مو على القاع. رحت بسرعة حطيت له ماي وأخذتهن وراي للاستقبال. رجعت أخذت ماي المرة وقبلها حطيت القوري على النار. انطيتها الماي وهي تباوعني مبتسمة، سعدية صلاة يا محمد عين الحارة باردة انتي لارا. لارا هزيت راسي وانا مبتسمة، تركتها ورجعت للمطبخ. حضرت استكانات الشاي وصحن كيك. اجا رافد اخذهن. رافد والله كبرت بعين لارا وجيت لها احكيها وهو مبتسم. احس قلبي راح يطلع من التوتر واستحييت ارجع يم المرة. بقيت واقفة بالمطبخ ما تبكى. سمعت صوت امي تصيح لي، رحت يمها. سعدية تعي خالة اقعدي خلي اشوفك ليش خاطلة. ام رافد حجية حاسة ما اقدر انطيك كلمة، خلي نشوف ابوها واخوتها واللي بيه خير يقدم له الله. لعبة شوية ودخل رافد كل قال للمرة يصيحولك بقى. راحت المرة بعد ما سلمت وحمدت بابنها قدام أمي. وراحة واستحيت أبقى يم أهلي. ردت أطلع على غرفتي، بس استوقفني صوت أبوي، جلال انتظر بابا. لا رجعت وأنا مدنقة. راح قعد يم أمي وصاح لي. رحت قعدت يمه جوني براس راسي. جلال كبرت بنتي وصارت عروس. اسمعي بابا، الناس جو يطلبون ايدك مني وانا ما قدرت أردهم أبدلهم جواب بسرعة قبل ما آخذ موافقتك. بالنسبة للرجال خوش زلمة وما يعتب، وكان من مكشو نقيب بالجيش، ولا سمعته وصار له فترة من عرفته وما شفت منه غير كل خير. خاف تقولين أبوي انطاني بدون ما ياخذ رأيي. أنا
إذا قابله حتى نرجع للزلمة جواب، وإذا مستعجل لين مستعجل يريد العرس يتم هذا الشهر. لا بقى قلبي يرجف عادتي مقصتني فشلان من أبوي وأخوي، وواقف في يسمع جوابي ومدنقت وابتسامة على شفايف. رافد يافع ما يشوفه الوجدان غدا، حمو الابتسامة شاقة الحلق. جلاله يضحك يعني نقول مبروك. رافد يابا صح الرجال مبين ان مكانته ومركزه، بس هم الاحتياط واجب لازم نسأل عنه. ام رافد شو تسأل ليش؟ اكو احلى من هاي القسمة؟ الام مدندشة بالذهب وبنها نقيب وحالتهم ميسورة. اقول لك ابو رافد هو هذا نفس اللي اشترى البيت منك؟ جلال ايه هو ام رافد يعني حالته المادية على عال العال، وهم بنتج بيتج وحدك وافتهمت من أمه ما عدها غير أبوه مات بحرب 91، وهم بقت قاعدة على ابنها ما تزوجت. جلال أريد أسمع جواب منها يا سعاد. لابا دنقت وقلت بصوت ناصي تشوفه بابا. أمي طقتها الهولة وأبوي حضني وبازني. سعاد خابر الولد وأرد له الجواب. جلال بويه طابت الطيبة شنو متوازية؟ انت عبالك انت العروس ومو مدج. الصباح رباح وباكر بإذن الله أردت له الخبر الجواب. خو مو هسه توهم طلعوا واتصل أقلهم موافقين شو يقولون يلا ما صدقوا. لا بعفتكم صعدت غرفتي لقيت 12 مكالمة فاتمة مذاهب ورسائل أخواي على الماسنجر. أول ما شفت اتصل راهب بنت الأوادم وجه انتي وأنا قاعد على نار. لا أضحك وليش قاعد على نار؟ راهب منتظر الجواب وأبوي شش قال. لا للتوازة باكر يا رجال الخبر. راهب ولو أنا ماخذ أوكي من زمان. لا ويا ومنو قال لك موافقة؟ راهب غير إذا ما وافقتي أبوك حبقة. راهب لا راهب بعدنا بأولها وهيش غلط. راهب لا تخليني أسبح وجاوبيني ترى أعصابي تلفت. لا أما أقول انتظر الباكر. راهب هذا هو براحتك لا تجاوبي، بس خلي ببالي الجواب أبوك ما يهمني إذا اقتنع أو لو ما اقتنع. انتي ما تصيرين الغيري لو تنطبق السمع علقة. لا بدت أحكي سد بوجهي هذا شبيه شو الشاقة وياه. قلبي صدق زعل وراح. ما قدرت أنام من الفرحة وأنا أتخيل نفسي عبوس بالبدلة البيضاء نزف راهب. ثاني يوم أبوي رجع له جواب انطى موافقتي. أبوي راد يروح يسأل بس أمي ما قبلت. قالت له نقيب اسمه كبرى ايش قده تروح تريد تروح تسأل عليه وهن بس نجوم وهوية. أبوي هم اقتنع وأخوتي بيهم طبع هادئين إلى أبعد الحدود. ما لهم رأي لأن القرار الأول والأخير بيد أمي وأبوي. استغربت اليوم ما اتصل بي، يمكن زعلان مني. العصر رجع أبوي وتفاجأت من قال بعد يومين عقد السيد. فرافد يابا وأشوفه مستعجل. جلال أكيد يستعجل يا ابني، الرجال بدون مرة ما يفهم. أمه مرة كبيرة يريد تخدمها. وبعدين أنا شرطت عليه شرط هو قبل. قلت له ممنوع تبطل من كليتها، ولو أنا بدتها تخرج وبعدين يلا أزوجها. بس جت قسمتها وأشوف ما ألقى أحسن منه نسي. لا صعدت غرفتي واتصلت بيه وين ألحق أجهز نفسي بيومين. أول ما دق جواب جاني صوت جوهري. راهب نعم. لا اليوم نعم ماكو حبيبتي. راهب اسألي نفسك شنو السبب. لا راهب ليش مستعجل؟ خليها اسبوع اللي يجي عاد اكون كملت كل شي. راهب قلت يومين يعني يومين بس فهميني انتي صدق تحجين. لا ايش احجي؟ راهب لا انتي ما محروق قلبي مثلي، انتي باردة وانا مشتعل نار اريد اجيبك. لا خجلت منه بقيت ساكتة. راهب الخنوسية مالتي. لا وياك. راهب ليش ساكتة؟ لا بعد يومين ما لحق. راهب هو شلبتي عندك باكر بطولة وعقب باكر وهم نص نهار يعني تلاحقين وزيادة. وهم خلي أقلش ترى ما عندي غير أمي وختها يجن وش كم وحدة كم واحد من أصدقائي يعني مختصرة بيناتنا. لا أمر لله. راهب شي يجيب باكر؟ راهب شي يجيب عقب باكر وتصيرين حلالي. لا يلا حروح لأن أنت إذا بقيت شوية تنزل على الترابي. راهب وعلي بس يعقد السيد وتصيرين حلالي آخر من يا لساني روحي قبل لا أنزل بالقميج. لا خرب متجوز سديته بسرعة. جتني رسالة كاتب راهب حضري نفسك ما ضل شي وحاسبك عليهن وحدة وحدة. لا ابتسمت على كلامك انت أظن يقصد غير شي، يعني شي مثل التفكير المنحرف ما تعرف الجحيم اللي ينتظرني. ثاني يوم الصبح رحنا للسوق لين أمه اتصلت بأمي قالت لها بنفس اليوم مشينا عقد وتلبيس ذهب.
يعني تجي المشي والسيد وياهم، أجبت بدلة زيتوني ومنفوشة، تركتها تركية كلش حلوة. ورحنا حجزنا الصالون الباكر، كملنا كل التجهيز ورجعنا. لقينا أبوي جايب كراتين كيك وعصاير وكرزات الباكر. رجعت اتصلت بساندرا، اجت هي وجوليان، ساعدتني بتنظيف البيت. الليل والله راحن قبلنا على البطانة، قبل البيت على البطانة نشتغل ونتمرقص، فاتحين دي جي وحاطين أغنية هدي هدي لأبوي وأخوتي بالبيت. ذلك غدينا راحتنا، أمي تهوس ويانا. ثاني يوم اتفقنا وياهم المشي، صارت ب5 العصر. رحنا قبل الموعد بساعتين للصالون، حفت لي مكياج خفيف وتسريحة بسيطة، ما أحب المكياج القوي، رسمت عيوني جهزتهن، طلعن كلش حلوات. أمي قعدت وتصلي على محمد. أم الصالون قالت أريد أخذ لك صورة حتى أخليها واجهة حلوة للمحل، بس رفضت. وأمي هم رفضت، وما قبلت وقالت عاد بالصورة أعلقها بالمراية بنص المحل حتى النسوان يشوفن ترتيب. هم ما قبلت. الآن الدنيا مو أمان، حتى ما خليت أمي تاخذ صورة بجهازها، بس بجهازها. طبعا ساندرا وياي ما تركتني، هم رتبت نفسها ترتيب حلو. بناتي اتصل أبوي قال فضنها الناس على جاية. اجا رافد، رجعنا للبيت، تفاجأنا أخوتي مزينين الصالة نشوات ونفاخ ومخليها تخبى. ما أسمته هواي، بس أهل ساندرا وبسمه وكم بنية وياه بالكلية، وأمي عزبت كم وحدة من جاراتها. شوية وسمعنا صوت الهورنات يلعن على قدوهم. نزبت قلبي، أحسه يريد يطلع من الخوف. طلعت أمي تلقى النسوان، وفعلا مثل ما قال ما أجن غير 2 نسوان. أمه أما الثانية أول مرة أشوفها، بنية كلش حلوة. دخلا سلمن والبنية تبغوا عليه سطح، ما عجبها لحد الآن، ما عرفت هاي منو. إلا أمه قالت هاي غزل أختي الصغيرة. أقول راهب عن اليمن طالع يخبر، ذا هي خالته صاكة. أسمع صوت الزلم بالاستقبال، بعدها إجا أبوي قال غير أبوها للباب السيد راح يعقد. حضن على راسي، حطن على راسي شال وتغربت يم الباب. قعدت على الكرسي، السيد بدأ يقرأ. بعدها قال رددي وراي، رددي آخر كلمة وانطيت بموافقتي. اشتغلت الهوسات، أمه قلبت البيت هوسات والهلال. انتبهت على خالته، عيونها مدمعة يبو خطية دموع الفرح. أعتقد علاقتهم قوية هي وابن أخته، بس من بين نفس العمر هي وراهب. أكيد بيتهم عقد، أراهب وهلاهل وشكليت وصديقات ويبابكن. وأنا لحد هاي اللحظة ما مصدقة فرحانة، وأخيرا صرت حلال. بعد ليش بداخلي خوف، ما أحس بفرحتي كاملة. شوية وقال أبوي راح يدخل يلبس الذهب. صديقاتي لبس لبسن حجاباتهم، بس أنا بغت يمي. دخل هو بكامل أناقته وهيبته ووسامته اللي تخطف الأنفاس. أمه باركت لي، والنسوان كذلك. قعد يمي وأنا أحس أنه راح يغمى عليه. النسوان تقول طالعة تخبلين، بس ما شفته قلت أنا متأكدة هو هذا، هو أحلى مني بهواي. باوع على أمه وأشر لها. طلعت من جنطتها علبتين مال الحلقات، راد يلبسني. ايدي توجف، لزمها وعصرها حيل. خزرت له قمزت له. بعدها طلعت عليه، تفاجأت بالقلادة، كانت عبارة عن ميدالية زنجيل مثل السبحة، أو النهاية اسمه مكتوب بالذهب راهب. كلش عجبتني، وتفاجأت شو وقت لحق يسويها. طلب مني لبسها، وأنا مسيم إذنه راهب. وأخيرا دخلتني عالم راهب. لا ابتسمت هو ابتعد. بعدها قال لأمه لبسيها الباقيات. كملت تلبس الذهب والحفلة انتهت، والزلم اللي اجا وياه هم راحوا. بقينا يم أهلي وأمه وخالته وساندرا. دخل رافد قال خطيبك بالاستقبال، ادخلي يمه. بسرعة لزمني المقص، خايفة أباوع أمه تضحك، بس خالته خازبتني ما أعرف ايش بيها. بعدين قلت يمكن هذا طبعها. رفعت بدلتي وطلبت من ساندرا تصعد رغبتي تجيب لي شال أحطه على متوني أستر صدري بي. دخلت شفته قاعد حاط رجل على رجل، باوع لي ورفع حاجبه. زاد ارتباكي أكثر، دنقت وقفت على رجلي، وقف على حيله وتقدم اتجاهي بكل هدوء، وأحس نظراته قصتني من فوق الوجه. صار ما يفصلنا شي، لزم ايدي قربني منه، والإيد الثانية سد بيها الباب ورايا، بحيث وجهي صار بصدره. عطرة ملأ روحي، ودخلت قوة واقفة. نزل نظراته اللي رفع وجهه، راهب مبروك. لا بصوت اختفى من الخوف، وهو هذا مخليني أحبه، هو شخصيته القوية لأبعد حدود. جاوبته بصوت ناصي مبروك. حسيت إيده ورا ظهري، قربني من صدره أكثر. صرت بحضنه، دنق بكل هدوء، طبع قبلة خفيفة على شفايفي. ابتعد عني وأنا مغمضة، شعور حلو ما أريد أفتح. همس يمتني راهب. لارا فتحي عيونك، بعد ما قلنا حلال وانتي ذبتي
بين يدي. لعبه ضعت بهدومي من الفشلة، بديت آكله، أقله كله صوج أمك، منو قال لها تخلف واحد مثلك شكله يخلي الواحد ينسطر. أنا مو بس انسطرت، حتى انتولت بعد بس الفشل الأكبر من سحبت الشال ونظراتها سللت فتحة البدلة، مد ايده بسرعة لزمتها أمنعه، راها بكل شي بيج حلالي واخذ ايده.